كرم الله الإنسان ووهبه العقل الذي به يختار أحد الطريقين، طريق الهدى أو طريق الضلالة. الغاية الكبرى من وجود الإنسان عبادة الله وحده. كل مولود يولد على الفطرة، فطرة التوحيد والإيمان التي فطر الله الناس عليها، ثم تتفرق بهم السبل بسبب ما يتعرضون له من مؤثرات تحرف بعضهم عن سبيل الله، والمهتدي حقا من هداه الله الهادي جل وعلا. يسيرة هي الحياة، أو هكذا تبدو، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. لكن لماذا يضل كثير من الناس؟ لماذا يبدو الحق صعبا أو مستحيلا أحيانا في نظر كثير منهم؟ كرم الله الإنسان ووهبه العقل الذي به يختار أحد الطريقين، طريق الهدى أو طريق الضلالة. الغاية الكبرى من وجود الإنسان عبادة الله وحده، وحياتنا مجرد امتحان، ونحن ضعفاء فقراء تغلبنا شهواتنا، ولا بد لنا من معين في امتحاننا ومن مرشد في رحلتنا. ولذلك أمرنا أن ندعو في كل يوم في كل ركعة من ركعات الصلاة: اهدنا الصراط المستقيم. الحياة بدون هداية عبث وتخبط. من أجل الهداية بعث الله الرسل وأنزل الكتب. الهداية ليست معرفة الحق من الباطل فقط، بل هي اتباع الحق واجتناب الباطل. فالهداية دلالة وإرشاد، والهداية إعانة وتوفيق. فإن زلت قدمك وتاه رأيك وتنكبت الطريق بعد هدى، فسل الهادي سبحانه أن يعيدك إلى الصراط السوي ويثبتك على الحق القويم. وإذا رأيت الآراء مختلفة والجدل محتدمة والناس متفرقين، كل يدعي أن الحق معه وأنه على الهدى، فاطلب الهداية من الهادي جل وعلا. قف بين يديه ليلا في خلوة هادئة، واطرق بابه، وادعه بدعاء نبينا صلى الله عليه وسلم: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط